السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وكنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو هذا في صحه جيده. اليوم خواتاتي درس جديد. اليوم ان شاء الله غنخدم معكم حرف الالف. حرف ساهل بزاف بحال جميع الحروف، يعني كلهم ساهلين، وكيف قلت لكم البنات يعني كتحسي بواحد المتعه فاش كتخدمي فيه كتخدميهم، لانهم ساهلين وكتحصلي على داكشي اللي بغيتي. كنتمنى ان شاء الله هاد الدروس هادو البنات يعجبوكم، وكيف ديما اللي عندها اي سؤال تخلي لي في التعليقات، يعني ما ترددش تخلي لي في التعليقات، وان شاء الله البنات الا كان في الاستطاعه ديالي غادي نجاوبها ونلبي لها الطلب ديالها. نذكركم البنات اننا كنخدموا سلسله ديال الحروف، ودابا يعني بديت معكم بالاسم ديال القناه. كملنا الاسم الاول اللي هو كروشي، دابا بدينا في ام اسحاق ان شاء الله. غادي نكملوها وغادي نوريكم ان شاء الله البنات الشكل النهائي ديالها. وديك الساعه البنات غادي نمروا الحروف الاخرين يعني اللي بقاو لينا باش نكملوهم كاملين، لان بنات بزاف راه طلبوهم ليا شحال هادو، ولكن ما يلاه كتاب. من بعد فاش كنكملوهم نجلسوا واحد المده عاوتاني ونعاودوا نخدموهم يعني بالفرنسي، يعني الحروف بالفرنسيه، باش اللي بغى يكتبهم بالعربيه يلقاهم واجدين، بغاهم بالفرنسيه كذلك يلقاهم واجدين. الا عجبكم البنات الفيديو يعني كنتمنى انكم ديروا لايك للفيديو باش تعم الفائده اكثر واكثر. وحتى كنزيدوا نتشجعوا، يعني اي وحده عندها قناه فاش كتشوف الفيديو انه عجب الناس كتزيد كتشجع وكتعطي اكثر ما عندها. وإلا كنتي اول مره كتزوري القناه كنتمنى انك تشتركي في القناه وتفعلي الجرس باش ان شاء الله توصلي بكل جديد، يعني فيما ننزلوا. نبداو خواتاتي على بركه الله طريقه العمل ديال هذا الحرف، حرف الالف. كيف ديما خواتاتي غادي نحتاج الصوفة اللي يعني خدمت بها معكم جميع الحروف، وكروشي رقم جوج. اول حاجة غادي ناخد الخيط، غادي ندير عقدة بهذا الشكل باش غادي نبداو كيف كتلاحظوا معايا. وغادي نخدم 15 سلسلة. ندي هنا السلسلة الاولى، السلسلة الثانية، 3، 4، 5، 6، 7. عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. هانتوما البنات عندي 15 سلسله. غنقاد الكاميرا. غادي نجي غادي نتفادى اول سلسله عندي، غادي نجي للسلسله الثانيه وغنخدم غرزه حشو، وكل سلسله كتصادفني غادي نخدم غرزه حشو. اذا غيوليو عندي البنات دابا 14 غرزه حشو. ندير هنا 3، 4، 5، 6، 7، 8. يعني فوق كل سلسله كنخدم غرزه حشو. 11، 12، 13، 14. هانتوما البنات حرف الالف غنخدم واحد السلسله اللي كنثبتوا بها الخدمه ديالنا، وغادي نجيب المقص. صافي فاش كنقطعوا الخيط كنجروه بهذا الشكل، كنجيو هنا كنقلبوا ديما كنخفيو يعني في الخلف هنا. غادي نجي غادي نخرج هاد الخيوطه بجوجهم، يعني لا الخيط باش بديت ولا الخيط باش كملت، كلهم غادي نجي من هنايا من الخلف وكنخفيهم بهذه الطريقه هذه، يعني نفس الطريقه البنات اللي ديما كنوريكم انني كنخفي بها الخيوط. غادي نخفيهم بجوج ونتلاقى معكم ان شاء الله باش نخدموا الهمزه. هانتوما البنات من بعد ما نقيت الخيوط هذا هو حرف الالف. دابا غادي نخدموا ان شاء الله الهمزه. غادي نجي وغادي نخدم عن الطرف هذا، غادي نجي غادي ندير عقده ديال البدايه بهذا الشكل هذا. نجيب الكروشي غادي نخدم 8 سلسلات.
1 2 3 4 5 6 7 8. ها هما البنات خدمت 8 ديال السلسلات. غادي نتجاهل السلسله الاولى، يعني ديما ديك السلسله كنقول يلا خدمت في الاخير ما كنخدمش عليها، غنجي للسلسله الثانيه ونخدم غرزه حشو وحده، نخدم غرزه حشو ثانيه، غرزه حشو ثالثه، غرزه حشو الرابعه. يعني خدمت 4 الغرز ديال الحشو كيف كتلاحظوا معايا. غادي نجي دابا غادي نخدم 7 سلسلات، 1 2 3 4 5 6 7. هما 7 سلسلات. غادي نجي للسلسله الثانيه الاولى ماش نخدم عليها، نجي للسلسله الثانيه غنخدم غرزه حشو ها هي واحده، يعني كيف كتلاحظوا معايا. غادي نجي عند السلسله الثانيه نخدم عليها تزايد، نخدم غرزه حشو الاولى وفي نفس المكان غرزه حشو الثانيه، كذلك السلسله من بعد نخدم غرزه حشو واحده وفي نفس المكان غرزه حشو الثانيه، كذلك السلسله الثالثه حتى هي فيها تزايد، غرزه حشو الاولى وفي نفس المكان غرزه حشو الثانيه، وفي السلسله الرابعه كذلك غرزه حشو الاولى وفي نفس المكان غرزة حشو الثانية. يعني عندي هنا 4 الغرز الحشو خدمت عليهم تزايد، على غرزة حشو الخامسة خدمت فيها غرزة حشو واحدة، على الأولى اللي كنا تجاهلنا هي 6، على هاد غرزة السلسلة عفوا الأخيرة غنخدم عليها غرزة حشو واحدة. نتوما كيف لاحظتوا معايا. من بعد دابا غادي نمر غادي نخدم حشو في هاد السلسلات اللي بقاو عندي هنا في الاخر. غادي نجي لهنا ونخدم غرزه حشو فوق كل سلسله كتصادفني غنخدم غرزه حشو كيف لاحظتوا معايا. من بعد غنخدم سلسله واحده باش غنثبت العمل وغادي نقطع البنات الخيط. يعني اخر خدمت غرز ديال الحشو. غادي نجي عاوتاني هنا من الخلف كيف كتلاحظوا معايا وغادي نقي العمل ديالي كيف ديما. بهذا الشكل. كلهم البنات غنقيهم كاملين للاول. هذا الخيط ديال النهايه. غادي نجي كذلك لهذا الخيط اللي كنت بديت به ندير واحد العقده هكا باش نعاود نزيرو كيف كتلاحظوا معايا. وكذلك غادي نجي من الخلف حتى هو وغادي نخفيه باش ما يبانش ونقطع دوك الزوائد اللي عندي ديال الخيوط. نجيب مقص ونشوفوا الحرف ديالنا. هانتوما كيف كتلاحظوا معايا البنات هذه الهمزه ونجيب الالف. ها هو عندي حرف الف بالهمزه كيف كتلاحظوا معايا اخواتاتي. صراحه فاش كتخدمي هاد الحروف يعني كتحسي بواحد كتكوني مرتاحه وانت كتخدميهم. عجبوني بزاف وانا كنخدم هاد الحروف هادو وان شاء الله غادي تشوفوا الشكل النهائي غادي يعجبكم. وكيف قلت لكم البنات يعني الا قدمتيهم لشي واحد اكيد غادي يفرح بهم ان شاء الله. كنظن وصلنا للنهايه ديال الدرس ديالنا ديال اليوم، او وصلنا للنهايه ديال اخر الفيديو. كنتمنى الدرس ديال اليوم البنات ينال الاعجاب ديالكم. كيف ديما البنات يعني كيف كنقول لكم ديما اللي عندها اي سؤال ما فهمتش شي حاجه لا في هاد الفيديوهات دابا ديال سلسله الحروف او لا الفيديوهات القدام يعني تخلي لي في التعليقات
السؤال ديالها وان شاء الله غادي نجاوبها. واللي عندها اي طلب البنات، يعني كيف كنقول لكم ديما، اللي عندها اي طلب او لا اي سؤال في اي حاجه ما ترددش وتكتبها لي في التعليقات. الا كانت في الاستطاعه ديالي البنات انني نخدمها معكم اكيد غادي نخدمها معكم. يعني الحاجه حتى الا ما عمر خدمتها وطلبتوها معايا، يعني راه كان ندار معاها حتى كنصايبها ان شاء الله. والحمد لله عمر يعني خيبني الله، يعني ديما الحاجه واخا كطلبوها ما عمر خدمتها كنخدمها كتجي يعني في يعني نفس الشيء اللي نتوما طلبتوا الحمد لله. ما بقى لي اخواتاتي الا نودعكم ونضرب لكم ان شاء الله موعد جديد في فيديو جديد باذن الله. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.